السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير على خير واحسن الاحوال يا رحمن يا رحيم. وفيديو جديد مع اختكم حسنه اليوم. العزاز ديالي، الحباب ديالي، الله يخطيكم وتابعوني وتابعوا اختكم حسنه، وراه ما كنبغي نخبي عليكم حتى شي حاجة. الله يجعل ربي يوقف معكم مع وليداتكم ويعطيكم ربي ما تمنيتيو نتوما وجميع المسلمين. والتحيه الجالية المغربية داخل الوطن وخارج الوطن، ولا لا يخطيكم احبابي وصحابي والامهات العزاز، واللي مريض الله يشافيه، واللي في شي ظروف الله يجعل ربي يفرج عليه وعلينا وعلى جميع المسلمين اخوتي العزاز. واليوم بغيت نشارك معكم كسكسو ديالنا بالقديد، الماكلة مغربية اصيليه شعبية. هانتوما العزاز ديالي، هاني درت هنا القديد وديك الكرداس اللي كيقولوا له الكرداس. ودابا العزاز ديالي غادي نقطع البصله. هانتوما العزاز ديالي، ولا لا يخطيكم احبابي وساندو اختكم حسنه، الله يجعل ربي يوقف معاكم. وحسنه راها مرا شعبية ومرا درويشه، والله يجعل ربي يعطيكم ما تبنيتي وانتوما وليداتكم وليدات المسلمين العزاز ديالي. واليوم اختي زهره راه بغات تمشي بحالتها، قلت لها ما تمشيش ان شاء الله ضلنا حتى الغدا باش ندير لك الطعام بالقديد. درت هاد القديد وخليته لها هي عزيز عليها، وقلت لها ما تمشيش حتى ان شاء الله نديرو لك. وراها غادي تمشي اعزاء الحباب ديالي وغتخلي القنط عليا. ايوا وما يدوم فيها الا الله عز وجل اخوتي ودايم الله. وانتم كتشوفوا العزاز ديالي، ما كنبغي نخبي عليكم حتى شي حاجة اخوتي، كلشي كنبغي نشاركو معكم. وولفتكم العزاز ديالي، ولفتكم ما نقدرش ندير شي حاجة بلا بيكم. خصني اللي درتها خصني نشاركها مع العزاز ديالي مع الحباب ديالي، ولا لا يخطيكم اخوتي. هاني دابا قطعت البصله ديالي العزاز ديالي ومطيشه، وهذه العطريه العزاز ديالي اللي غادي ندير الخرقوم البلدي والبزار وسكينجبير. الملحة اخوتي راه فيه الملحة حتى نشوف على حساب الذوق. وعندي هنا اخوتي شوية ديال زيت العود حيت راه فيه الشحمه، ندير غير شوية ديال الزيت اخوتي باش ما يجيش فيه الدم، شوية زيت العود. وهذه الزيت الرومية العزاز ديالي. وقبلوا عليا العزاز ديالي وخيركم في داركم، وقبلوا على اختكم حسنه، راه ما كنبغي نخبي عليكم حتى شي حاجة، كلشي كنبغي نشاركو معكم. دابا غادي نرد الطاوه ديالي العزاز ديالي، ها نتوما كوكوط غادي نردها، وهانتوما خوتي معايا وبقاو معايا العزاز ديالي على ما تقلى لي الطاوه نشد عليها ونقي الخضرة ديالي. هانتوما العزاز ديالي، هاني دابا درت الكسكسو الرقيق اخوتي اللي كندير انا، كسكسو رقيق. هانتوما هاني دابا درتو ان شاء الله باش نديرو يتفور. وها الخضيره ديالنا اخوتي راه مغسوله ومنقيه ناضيه، نتوما مالين الخير وقبلوا على اختكم حسنه العزاز ديالي. وهذا الفول ديالي انا حنا كيعجبنا الفول في الكسكسو اخوتي، كيجي غزال بالقديد. دابا غندخلو القديد ديالنا كيطيب باش نرمي الخضيره ونرد الكسكسو ديالنا يتفور. وهانتوما مع اختكم حسنه العزاز ديالي، وساندوني الله يجعل الذوق معاكم ومع وليداتكم ويعطيكم ربي ما تمنيتيو. واللي باقا بلا جواج اللهم تعالى يسهل عليها وهاد العواشر، واللي كتولد الله يسرحها ويعطيها ربي شي ذرية صالحه، واللي مريض الله يشافيه، واللي في السجن الله يطلق سراحه، واللي عنده صحيحته الله يخليها له اخوتي. وكنطلب من الله وجهكم العزيز دعموني وتوقفوا معايا الله يجعل الوقت معاكم. راني جينا في هاد القناة جديدة ودرتها باش نتونس معاكم الحباب ديالي. راني من نهار درت هاد القناة والله العلي العظيم اقسم بالله ما تصوروش الفرحة اللي راني فرحانة اخوتي. وراه كلشي كيتسالى اخوتي، شتي راه كلشي كيتسالى اخوتي. ولاني راني درت هاد القناة حسيت بحال اللي راكم معايا اخوتي العزاز. ودابا والله العظيم انا راه باقا اختي زهره غدا ان شاء الله عاد غادي تمشي. والله العظيم انا راني كنخمم وكنبقى بوحداتي، واخا انا مول الدار وداكشي، ولاني راني انسان بوحداتي اخوتي العزاز. راه كيقنط ولا اله الا الله محمد رسول الله. والله يجعل ربي يوقف معكم وانتو اختكم حسنه وقفوا معايا ودعموني. الله يجعل ربي يوقف معكم مع وليداتكم، ولا لا يخطيكم العزاز ديالي. وراكم في القلب قسما بالله، وهذا الرزق الا راكم في القلب. وهانتوما مع اختكم حسنه تنخر الفيديو اخوتي، وهانتوما معايا. علينا دابا على القديد ديالنا طاب شوية، دخلوا الطياب. دابا غادي نرمي اخوتي العزاز الخضرة ديالي، غادي ندير كسكسو. وانتم مالين الخير العزاز ديالي، وقبلوا عليا، الله يعطيكم الستر ويرحم لكم الوالدين. قبلوا عليا العزاز ديالي، وما كنبغي نخبي عليكم حتى شي حاجة، خصني كلشي نشاركو معكم وكلشي. بلا بيكم راه ما كاين حتى شي حاجة اخوتي العزاز، راه بلا بيكم ما كنقد ندير حتى شي حاجة. وقبلوا عليا نتوما مالين الخير، اللي كتوحم تسمح لي، واللي تشهى شي حاجة درتها تقليد عليها تجي عندي نصوبها ليها. راه بحال اللي صوبات لها ماماها ولا اختها الكبيرة ولا. دابا خوتي غادي ندير الفول ديالنا، غادي ندير الفول ديالنا العزاز ديالي، كيجي غزال اخوتي في الطعام وكيطلق ديك البنه ديالو ديك اللذة. وانتم مالين الخير العزاز. بقات لي القرعة الحمراء وبقات لي القرعة الخضراء، انا ما طيب ليش الخضراء عاد نرمي باش ما تخسر لياش القرعة. بسم الله. وانتم اخوتي العزاز شد الكوكوط ديالي عفوا، وقبلوا عليا اخوتي الا هضرت شي هضره ماشي هي هذيك، قبلوا عليا. وراكم عارفين بنادم غير الله كيبداو داكشي ما هذا. وانا واحد الانسانة اللي مراة ما كنعرف لا نزوق ولا شي حاجة، عندي الهضرة عادية اخوتي، وقبلوا عليا العزاز ديالي، الله يجازيكم بخير. انا اخوتي واحد المراة عفوية ومراة بسيطة مع الناس البسطاء، الله يجعل ربي يحشرنا مع المساكين اخوتي العزاز ديالي. وقبلوا عليا الله يجازيكم بخير، قبلوا عليا ولا لا يخطيكم العزاز. وها انتم مع اختكم حسنه تنخر الفيديو. ها انتم العزاز ديالي كسكسو ديالنا وجاد، انتم مالين الخير وقبلوا عليا وخيركم في داركم العزاز ديالي، ولا لا يخطيكم. ونتمنى تمنيتكم تكونوا معايا في هاد الكسيعه، وانتم مالين الخير العزاز ديالي. وها هو ما شهيتكم واحد الريحة ما تصوروش والله العظيم الا واحد الريحة غزاله تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك. وانتم مالين الخير العزاز وخيركم في داركم. غير كنبغي نشارك معكم، كنبغي نخبي عليكم حتى شي حاجة العزاز ديالي. وهانتوما قبلوا على اختكم حسنه العزاز، نتوما مالين الخير. كنبغي نشارك معكم، ما كنبغي نخبي عليكم حتى شي حاجة، وما نقول لكمش ديك الريحة ديال القديد طالعه والله العظيم الا واحد الريحة غزاله العزاز ديالي. قابلوا عليا العزاز ديالي، وانتم مالين الخير اخوتي وخيركم في داركم. ولا لا يحوجكم اللي كتوحم تسمح ليا، اللي كتوحم تسمح لي بزاف. تبارك الله عليك الشريفة. الله يبارك فيك حبيبه ومرحبا بكم. قبلوا عليا. الله يحفظك تبارك الله. العزاز ديالي، نتوما مالين الخير اخوتي. كنبغي نشارك معكم العزاز ديالي، ما كنبغي نخبي عليكم حتى شي حاجة. وهذه الزريعه ديالنا العزاز ديالي. ولا لا يحوجكم. ايوا اللي بغات كسكسو تجي عند اختها حسنه تصوب لها كسكسو، مرحبا بها ومية مرحبا. وكنشكركم العزاز بزاف، راكم في القلب، وتمنيتكم توقفوا معايا، الله يوقف معاكم في هاد العواشر. وقفوا مع اختكم حسنه ودعموني اخوتي، وديروا لي شي تعاليق زوينة بحالكم واللي تفرحني، الله يجعل ربي يفرحكم وليداتي. وراكم نتوما وليداتي وانتوما بنيتاتي، الله يخطيكم عليا، والله يجعل ربي يوقف معكم في هاد العواشر ويعطيكم ربي ما تمنيتيو نتوما وجميع المسلمين العزاز ديالي. وهذه هي الكسيعه ديالنا خوتي، قبلوا عليا نتوما مالين الخير وخيركم في داركم. ما تصوروش ما نقولكمش كيفاش جات غزاله تبارك الله. واللي تشهات تجي عندي مرحبا بها ومية مرحبا والف مرحبا. والتحيه لكم العزاز ديالي، وراكم في القلب ديالي. وراني مسنده بالله بكم، وقفوا معايا، الله يجعل ربي يوقف معاكم، وما تنساونيش من j'aime وشي تعليق زوينة بحالكم، ودعموني الله يجعل ربي يوقف معاكم. وراه بالفضل ديال الله وديالكم راني مشجعه وزايده للقدام، ولا لا يخطيكم العزاز ديالي. بسم الله. هانتوما اخوتي العزاز، بسم الله، ما نقول لكمش كيفاش جات تبارك الله. وانتم ما الخلا العزاز يقبلوا عليا، وحنا دابا بدينا كناكلو. الله يجعل ربي يوقف معكم ودعموني، واللي بغات كسكسو تجي عند اختها حسنه، مرحبا بها، 100 مرحبا والف مرحبا اخوتي. ودعموني الله يعطيكم الستر، وبارطاجيو الله يجازيكم بخير، بارطاجيو الفيديوهات ديالي باش طلع لي هاد القناة هادي، راني محتاجه بها، وراني واقفة بالله وبكم العزاز ديالي، ولا لا يخطيكم الحباب ديالي، وكنبغيكم وراكم في القلب ديالي ومح عليكم.